السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنعمل أسرع حل ممكن نعمله وبعجينة جاهزة. تمام، هي العجينة المورقة. فاحنا هنعمل بيها حل سريع وسهل وبسيط في نفس الوقت. ايه بقى مكوناته هي العجينة المورقة. تمام، هجيب العجينة اللي هي المورقة الجاهزة دي. تمام، وهبدأ بقى افتحها بالشكل ده. بسم الله. اهي بالشكل ده. تمام، وهبدأ ان انا اعمل ايه. هجيب السمنه او الزبده بتاعتي وادهنها. ادي اجيب الفرشه واجيب الايه الزبده بتاعتي وابدا ان انا ادهنها. تمام، ادهنها بالزبده. طبعا عشان صنف حلو فانا هدهنها بالايه بالزبده احسن من السمنه عشان بتديها طعم. تمام، هبدا ادهنها كويس جدا بالايه بالزبده بالشكل ده. تمام، اهي هبدا ادهنها كويس جدا بالايه بالزبده بتاعتي. اهي هخليها متشربه بالزبده كويس جدا، مش هخلي العجينه تبقى ناشفه، لا، الزبده دي بتساعد على طراوه الايه العجينه. تمام، اهي دهنتها كلها بالشكل ده. وبعدين هديها رشه من الايه من الفانيليا. اهي هدهن عليها الزبده كويس جدا كده اهو. تمام، وهديها رشه من الايه من الفانيليا. هجيب الفانيليا بتاعتي كده واديها رشه عليها من الفانيليا كده اهو، رشه خفيفه كده من ايه من الفانيليا. تمام، طيب وبعدين هعمل ايه. هشوف دلوقتي هجيب ايه عجينه تانية نفس الحجم ونفس الشكل. بعد كده هجيب عجينه تانية نفس الشكل ونفس الحجم ونفس الايه يعني نفسها بالظبط زي دي بالظبط. وهبدا افردها عليها، افردها فوقيها. تمام، انا عايزاهم طبقتين مش طبقه واحده. اهي هاجي واروح حاطه دي فوق دي بالظبط. طبعا هظبطها بالقياس بالظبط. اهي هحط دي فوق ديت بالظبط. هشيل بقى طبعا الورقه بتاعتي بالشكل ده. تمام، وافردها عليها. اهي هاجي بقى افردها عليها بالظبط. انا عايزاهم مطابقين لبعض بالظبط اهو، يكونوا على بعض بالظبط. وبعدين برضو هدهن الوش بتاعها زبده وهنشوف هنعمل ايه. اهي هحاول افردها بالظبط عليها عشان يبقوا مطابقين لبعض. وبرضو هديها طبقه زبده. تمام، اهي هديها برضو مسحه زبده كده على الوش برضو. وبعدين هعمل ايه. انا عايزه الوش يحمر، فانا هعمل ايه بعد ما اعمل الزبده. هعمل لها بيضه وبرضو هدهنها بيها فوق الزبده. تمام، يعني هدهنها زبده وفوقيها برضو بيضه. تمام، اهي هدهنها كده عشان انا عايزاها تبقى مورقه. تمام، فالزبده دي عفوا بتساعد على توريق الايه العجينه زي ما قلنا. اهي بس كده هدهنها كده طبقه زبده عشان تديني عجينه مورقه فعلا. وبعد كده هعمل ايه زي ما بنقول. هجيب بيضه. تمام، وهدي البيضه رشه فانيليا وبرضه هدهن السطح بيها. بعد كده زي ما قلنا جبت بيضه وحطيت عليها رشه فانيليا وهبدا ادهن بيها السطح برضه عشان تديني العجينه تكون وشها ايه محمر. تمام، اهي هدهنها فوق الزبده بالايه بالبيضه. طبعا البيضه عليها فانيليا عشان برضه ريحه الزفاره وكده. تمام، اهي وهدهنها كويس بالبيض. وبعدين هنشوف هنعمل ايه. عفوا اهي. بعد كده بقى هبدا اقسم العجينه بتاعتي. انا عايزه اعملها على شكل مثلثات. طبعا اي شكل ده بيرجع لك انت في الاخر. هي تتحشي عايزاها مثلثات عايزاها مربعات زي ما انت عاوزه. بس انا هعملها على شكل مثلثات وهنشوف هعملها ازاي دلوقتي. هحولها لشكل مثلثات. تمام، بعد ما دهنتها بالبيض كويس بقى عشان تديني تحمر وش العجينه. اهي هبدا بقى اركن البيض ده وهجيب سكينه. تمام، ادي هجيب سكينه وابدا بقى اقسم العجينه بتاعتي دي كده اهو. هجيبها كده اهي بسم الله. اهي تمام، وبعدين هعمل ايه. هجيبها برضو المثلث ده هقسمه نصين كده اهو بالشكل ده. طيب لسه برضو عايزاها اصغر من كده. هقسم كل مثلث لنصين. اهي سهله جدا وبسيطه جدا، يعني حاجه من اسهل ما يكون. تمام، ولا مجهود ولا عجن ولا اي حاجه.
انا بقول لك بقى ده ليه، لو جاي لك ضيف مفاجئ مثلا، لو عندك ضيف مفاجئ وعايزه حاجه سريعه، ما عندكيش وقت مثلا ومستعجله وعندك شغل وعايزه تعملي حاجه حلوه لاي ضيف سريع سريع جاي لك، فدي سهله جدا. بس بعد كده هنشوف هنعمل ايه. بعد كده عملت ايه؟ بعد كده جبت صاج ودهنته بزبده برضو، وهبدا ان انا هفصل المثلثات بتاعت العجينه دي، كل مثلث لوحده اهو. هبدا بقى هفصلها كده بالشكل ده، بسم الله. تمام. هحاول طبعا اسلكها وانا برضو بشيلها، انا عايزاها مفصوله تماما عشان تبقى سهله عليا في ان انا اشيلها اهي. هشيلها من على اهو الورق، وهبدا احطها بالشكل ده اهو. تمام. وهطلع كل المثلثات عندي بالشكل ده بنفس الشكل اهو. سهله جدا وبسيطه جدا. هبدا بقى اسلكها كده من ورق الزبده اللي عليها اهي، واحطها وارصها في الصاج بتاعي عشان ادخلها الفرن ايه تستوي. بس كده. شفتوا قد ايه سهله وبسيطه؟ هكمل بقى كل العجينه بنفس الشكل. شايفين شكلها بعد ما طلعت من الفرن عامله ازاي؟ طبعا انا هسيبها لما تبرد خالص عشان ايه اقدر احشيها، وهجهز لها الحشوه. تمام. دلوقتي بقى هبدا اجهز الحشوه. هجيب كوبايه من الكريم شانتيه. تمام. ممكن احط لها سكر بودره، بس انا هحط لها حليب مكثف محلى. تمام. ادي حليب مكثف، هحليها بالحليب المكثف. تمام اهو. بس وبعدين ايه هحط لها شويه ميه بسيطه، وبعدين نشوف لو احتاجت تاني هزودها. يعني هحطها شويه ميه على الحليب المكثف، ونشوف لو احتاجت تاني هزودها. تمام. هبدا بقى اضرب. اقلب طبعا، بس انزل لو بودره الشانتيه بس عشان ما تغرقش الدنيا، وبعدين ايه هبدا اضربها. بسم الله. دلوقتي بقى بعد ما جهزت الكريمه عندي في كيس الحلواني، هبدا بقى ايه اجيب العجينه بتاعتي بالشكل ده اهي. بسم الله. اطلعها وابدا ان انا افصلها عشان اقدر احشيها اهي. هجيبها كده وابدا ان انا اقسمها كده زي ما احنا حطيناها طبقتين، طبقه فوق وطبقه تحت. هبدا افصلها بسم الله بالشكل ده اهو. شايفين؟ هبدا بقى افصلها، اعملها قطعتين دي عشان احشي الجزء التحتاني اهو. هبدا افصلها الاول من الصاج، طبعا انا حاطه له زبده، وهبدا ان انا افصلها، افتحها يعني اهي. افصل الجزء الفوقاني عن الجزء التحتاني اهي عشان اقدر ايه احشيها اهي. تمام. هشيل بقى كده الجزء الاولاني ده عشان اخلي دي اقدر ان انا ايه اشتغل فيها اهي. تبقى كده اهو. تمام. وادي النص ده برضو نفس الحكايه اهو. واجيب بقى كيس الحلواني بتاعي اللي فيه الكريمه عشان ابدا ان انا احشيها اهي. هنشوف بقى دي كده اهو اهي. هاجي بسم الله احشيها بالايه بالكريمه بتاعتي كده. تمام. كل بقى اللي انا عاملاهم دول هعملهم بنفس الطريقه اهو. تمام. هكملهم كلهم بالحشو. بعد ما حشيتها كلها كريمه كده، هجيب بقى اللي هي حبات الكندر اللي عندي، وابدا ايه احشيها بيها كده، هعملها لها كحشو. تمام اهي. هعملها كحشوه للايه للحله اللي انا عاملاها اهو بالشكل ده. تمام اهو. هبدا احشيها بيها كده زي ما احنا شايفين. هاجي برضو دي نفس الحكايه اهو. انا بحشيهم بيها. تمام. اعملها لها زي ايه كحشوه اهي. وبعدين هاجي بقى احط لها الطبقه اللي انا شلتها من على الوش اللي هي الطبقه الفوقانيه دي. تمام. واحطها تاني زي ما كانت
تمام اهي زي ما هي اهي تمام، وغطيها بيها اهي زي ما كانت. واجي بقى ايه ارش عليها سكر بودره. تمام، هجيب السكر البودره عندي، هديها رشه سكر بودره بالشكل ده، هجيبها بقى بالمصفى تمام، واعمل لها رشه سكر بودره. فيها بقى رشه سكر بودره كده اهو على الوش تمام. انا حاطه طبعا مش عايزه كتل من السكر البودره على الحله، انا عايزاها ايه تبقى سكر بودره ناعم اهي. هندخلها كده على وشها تمام بالشكل ده. جميل، شايفين حلوه قد ايه وسهله وبسيطه وما خدتش اي وقت مني. اسرع حاله ممكن تعمليه لو جاي لك ضيف او اي حاجه، تبقى انت جاهزه على طول بالايه بالحاجه الحلوه عندك. بس كده، وهنيجي عليها ظهرها كده ونبدا نعمل لها ايه روزيتا كده. بس هنعمل لها روزيتا واحده كده بس اهي. بس ونحطها بقى في الطبق ونقدمها للضيف اللي جاي لنا. شايفين شكلها بعد ما خلصت جميله قد ايه، والكندر باينه بقى طبعا فيها، وتقديمها في منتهى السهوله وعمايلها ما كلفناش وقت ولا ايه ولا مجهود ولا اي حاجه، من غير عجن ولا خبز ولا اي حاجه. وبكده نبقى خلصنا اللي هي حلا الكندر. وما تنسوش بقى تعملوا لي سبسكرايب وشير.